السلام عليكم، صباح بخير. المهم اليوم غنبداو كور جديد اللي هو ديال HTML اولا البروغراماسيون انترميديا اللي فيه بزاف ديال المراحل، يعني بزاف ديال لي لونغاج ولا بزاف ديال لونغاج بروغراماسيون دي لوجيسيال اللي غنخدمو بهم باش في الاخر نوصلو نرياليزيو واحد سيت ويب. دونك او ديبار اي حاجه ابليكاسيون ويب وتا الاغلبيه الموبيل ميمكنش نخدموهم الا ما كناش عارفين HTML هو لا باز لا بروغراماسيون ويب. دونك هداك الشيء غنبداو HTML، من بعدها غنشوفو لي في دو ستيل ولا CSS، بعدا غنشوفو كيفاش نخدمو بلي باز دوني اللي تيتاتاشاو مع الويب، مثلا باز دوني مع SQL، وغنشوفو دي لونغاج بروغراماسيون اللي ممكن نخدمو بهم التريتمون ديالنا ولا الكومونيكاسيون ديالنا مع لا باز دوني. دونك ممكن نخدمو PHP اولا SPX ASP.NET على حسب صديق واخا. دونك باش نبداو الكود ديالنا تيهضر على HTML. دونك شنو هو HTML؟ HTML كما قلنا هو واحد لونغاج دو بروغراماسيون وتنسميوه باليز، لونغاج دو باليز. شنو تعني لونغاج دو باليز؟ بمعنى تيتكون من دي باليز، بمعنى عندي الا جيت قلت لكم بان الدراري ديال كاع اللي ساكنين في تيفلت والعمر ديالهم قل من 20 عام مثلا كلهم بغيتهم يلبسوا الاحمر، دونك كي غدير ليها غتسرع عليهم كل واحد تبقاي تسوليه وتلبسي الاحمر، اولا تنجروب بهم في بلاصه وحده وتنجمعهم تنقول كاع اللي في تيفلت سميتو ولا قل من 20 لبسوا الاحمر. دونك هذاك الريغروبمون اللي تنحطوه باش نعطيو بزاف ديال الحوايج، يعني مثلا عندي بزاف ديال الناس غنعطيهم نفس التعليمات، تنريغروبيهم تنحطهم في واحد الحاجه تنسميها باليز، وديك الباليز اللي تنحط فيها كاع ديك لي انستركسيون اللي بغيتي دير داك الجروب كامل. دونك بالنسبه لهاد لابارتي ديالنا في الكور علاش نهضروا اساسا، نهضروا شنو هو HTML، لي كونفونسيون ديكريتور، يعني كيفاش ممكن نكتبو ستركتور ديالو السانتاكس الكتابه، كوداج اون كولور، لو نون فيشي. المهم نحاولوا ما امكن نشوفوا الماكسيموم من هادشي كامل على حسب الوقت، واخا تنظنش بان ما يكفيناش الوقت باش نشوفوا هادشي كامل، ولكن غنشوفوا الماكسيموم بعد باش نوصل CSS. قالك HTML هو واحد لونغاج ديسكريبسيون دو باج كي بيرمي دو كودي دو مانيير سامبل لو تكست د لا باج، يعني هو واحد اللونغاج اللي تيعاوننا باش نكوديو التكست، بمعنى كما قلنا العقل ملي هضرنا في الريزو تنهضروا على الريزو بصفه عامه باللونغاج ماشين، تنهضروا بان غنكتب انايا مثلا سلام SDI جوج. دونك هذا ميساج كتبتو انا بدي تكست ياك كتابه، دونك خاصو يتحول لونغاج ماشين باش يمشي في الريزو. متفقين؟ حيت قلنا بيسي خاصو يحول لونغاج ماشين باش يتريتيه، وبما انه غيدوز في الريزو دونك بان خاصو يدار ليه ديك النوسيون اللي قلنا الكريبتاج والديكريبتاج اللي كنا تدوز في انا كوش 6. دونك غيمشي، دونك هاد اللوجيسيال اللي غيعاوننا باش نديرو هاد الكوداج ولا باش يعاوننا نكتبو الكود هو بالطريقه باش نكتبوها تيجي ساهل باش يتكودا ويديكودا، هذاك الشيء نخدموه بال HTML. دونك ها هو قايل لكم هنا لونغاج ديسكريبسيون دو باج كي بيرمي دو كودي دو مانيير سامبل، يعني تعاوننا باش نكوديو بطريقه سامبل لي تكست لي انستركسيون ميزون فورم، يعني الطريقه باش نزوق لاباج ديالي، الكتابه لا طاي البوليس، واش نديرها كرا واش نديرها ايطاليك، نحطها الوسط نحطها في الجنب، ديك السانتاكس كامله. نغوت على دي فيشي، يعني ممكن باش نغوت على شي تصويره من برا نبرك على بوطون نجيب تصويره كذا، نبرك على لي زابيل و باج ديالي، يعني مثلا نبرك على واحد اللين مثلا google.com نبرك عليها ديني لجوجل. دونك هادشي كامل ممكن نديرو بلا HTML وتيجي سامبل حتى في الكوداج. دونك دابا باش نكوديو قبل ما ندوزو على البارتي شنو غنحتاجو بعدا باش نخدمو هاد اللوجيسيال باش نخدمو HTML. نورمالمون راه ممكن ما نحتاجو حتى حاجه، الا عندك البلوك نوت بوحدو كافيين. غا هو لانكونفينيو البلوك نوت كلشي غتكتبيه بيدك وما غيلون ما غيزوق ما حتى حاجه، بمعنى غتبقى عندك باج بيضاء والكتابه كحله، ما كاين زواق ما كاين تجي ناشفه. دونك يا اما غتخدمي بلوك نوت يا اما تانستالي نوت باد حتى هو تيعاونك شويه في الزواق وهادي اولا دريم ويفر اللي هو كاع فيه الزواق وتيعاونك فيه حتى لاسيستون، بمعنى غتبداي الكلمه وهو تيحاول يكملها لك واخا.
دونك حنا كبدايه غادي نخدمو غير بلوك نوت، حيت عارف بان نتوما ما غاتانستاليوش ليا دريم ويفر، دونك اللهم تشوفوها بعدا على الاقل غير بالبلوك نوت. واخا يلا قلنا Universal car les mises en forme sont exprimées à l'aide de balises qui modifient l'affichage interprété au moment de l'utilisation et non compilé. Les balises sont des mots-clés écrits en train. Les balises كما قلنا ال HTML واحد لونغاج د باليز، لي باليز يكونوا كل سمية باليز تكون محصورة ما بين أكبر وأصغر، مثلا فحال باليز سميتها بادي محصورة ما بين أصغر وأكبر، هذيك هي لا باليز. دونك هذيك البادي تعني هي القلب، يعني أي حاجة غنديرها ما بين بادي وما بين سداد بادي، أي حاجة كتبتها تما هي اللي غتافيشا ليا الوسط. واخا هاو عطاك هنا يعطيك لي زيكزامبل ديال لي باليز. باليز سميتها بادي، دونك هالو بالي اي هذه النون الباليز نديروها بين هاد المخوفات، هذه سميتها بي، هذه سميتها بائر. دونك حنا ملي تنجيو نخدمو لاش تي ام ال ممكن وسطهم شي دي لونغاج بروغراماسيون اللي تعاونوني باش ندير لي زاكتيفيتي الزواق التحراك لي كود يتحركوا، المهم نفنن شويه الباج ديالي تنخدم تما على حساب. ممكن نخدم بالجافا بالجافا سكريبت بالجي كويري بالاكتيف اكتيف اكس ولا لا اس بي، ممكن بزاف ديال لونغاج اللي ممكن نخدمو بهم. هنايا هو تيرجع هنا تيقول لكم بان اون باج تجمع فيشي اسكي تكست. لا عقلتو كنا هضرنا على شنو هو الكود اسكي. الكود اسكي هو كل حرف ولا كل لا تنكتبها راه تتحول واحد لونغاج ماشين واللي اسمه كود اسكي. الا طابي افيك ان تريتمون هنا تيقول لك اللوجيسيال باش ممكن نخدمو من نوت باد، حيت هو احسن واحد، خفيف احسن من البلوك نوت، وماشي فحال دريم ويفر. دريم ويفر كبير عاوتاني باش تانستاليه مخير، ولكن غياخذ لكم ليسباس والوقت وكذا. دونك على داكشي تلتجؤوا للنوت باد. علاش؟ فيه الزواق، ونورمالمون راه ممكن يكون انستالي عندكم بار ديفو في لي بيسي نتوما. دونك اون فوا تنكريو شي باج اللي تنكتب الكود، ملي تنجيو اونجستريها تنعطيها ليكستونسيون .html ولا .htm. واخا دونك فيما غنبغي نكتب شي تكست ولا نصايب شي سيت ولا شي ابليكاسيون ولا شي باج بلا HTML، كل باج غنبغي نصايبها خصها تبدا ب HTML وتسالى ب HTML. يعني تنبدا بهادي، هادي هي لا باليز الاولى، هادي هي لا باليز HTML باش تنبدا. تنفتحها الفوق وتندير الكتابه ديالي كاع اللي بغيت ندير، ومين تنسالي تنسد باش هو ملي تيجي كومبيلي يقرا تيشد كاع داكشي اللي محصور ما بين HTML وسداد ل HTML. داكشي اللي كاين هنا هو اللي تيكزيكوتي وتيحطو لي. واخا دونك تنبدا اول حاجه قلنا HTML، بعد HTML تجي لا باليز الثانيه اللي سميتها الهيد اولا لونتيت. هاد الهيد شي يكون فيها، تيكون فيها نديرو فيها كاع داكشي اللي غيكون في لونطيط، هو اللي تيكون الفوق في لابار الفوقانيه كاع. هادشي نشوف نعمل لكم غير مثال. هو داكشي تيكون مكتوب هنا بحال هادشي مثلا، هادشي مكتوب هنا. نشوفو شي سيت بحال هادشي تيكون مكتوب عندكم بحال هادشي مكتوب هنا. هذا كامل تيتسمى الهيد يعني لونطيط، يعني هاد العنوان بحال تقولوا العنوان ديال هاد ديال هاد لاباج ديالي. هذا هو الهيد. دونك الهيد دابا نشوفو الديتاي شنو منها شي تكون راه فيه بزاف ديال الحوايج، ولكن باختصار هو لونطيط. شنو بغيت ندير في لونطيط؟ بحال عندكم في شي وورد باج وورد تديروا لونطيط والبيد باج، عندكم لونطيط تختاروا واش ديروا فيه. عاد تنجيو للقلب يعني الكور يعني المحتوى الوسط، شنو بغيتي دير في لاباج ديالي. اي حاجه بغيت نديرها تنديرها في وسط البودي وسط البادي. واخا هنا هاد لي فريم خليهم عليكم ما تشوفوش، هادو تنبعدو نهضروا عليهم. واخا واخا دابا كاين هاد النوسيون هادي اللي مهمه بزاف، هي بان تنهضروا على الكولور. مثلا انا خدام بلا HTML وكتبت ريضه وبغيت ديك ريضه نلونها بالاحمر، يعني خصني نعطيها كولور. لي باز الكولور اللي تعتمد عليهم HTML هما لي باز اللي تقريبا اللي تنهضروا عليهم من ابتدائي، اللي تعتمد على ثلاثه الالوان الاساسيه هما الاحمر والاخضر والازرق، روج الغوج والفيغ والبلو، RGB ريد جرين بلو. واخا دونك هادو هما ثلاثه الالوان الاساسيه، هذه هي لا باز ديال لي كولور في HTML. مثلا انا تنحطوهم بالهيكزاديسيمال. واخا يعني اف اولا 255 255 255. واخا
مثلا انا بغيت ندير الكولور الاحمر، بغيتو احمر فونسي قاصح، دونك غندير 255 يعني لو فون كاع الاحمر قاصح، وهنا الخضر ما كتكون فيه حتى نقطه الخضر يعني زيرو، وحتى نقطه الزرق يعني زيرو. واخا بغيت الكحل، شنو هو الكحل؟ هو حتى حاجه من الاحمر حتى حاجه من الزرق حتى حاجه من الخضر، يعني هو زيرو زيرو زيرو، يعني غندير فيهم زيرو زيرو زيرو، راه هو النوار ها هي هنا. بغيت الابيض، الابيض هو الخليط ديال كاع الالوان، يعني الا خلطت هذا مع هذا وهذا بنفس الدوغري غيعطيني الابيض. دونك الابيض هو 255 من هذا 255 هذا 255 هذا، اولا حيت قلنا بالهكزاديسيمال هي اف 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 اف، وبالنسبه للنوار هو 0 0 0 0 0 0. واخا دونك تشوفوا دابا حنا علاش تنقول لكم لي كولور، لان بالارقام، لان بالارقام يجوا ساهلين، لان الا كنتي حافظ، لان حتى دوك الالوان راه كل لون عنده سميتو، راه ما كاينش غير الزرق الاحمر الابيض الخضر، راه كاين بزاف ديال السميات. حنا حيت ما تنحفظوش دوك السميات كاع كاملين اللي هما بزاف، دونك تنلعبوا بلي كود، تنبقى نتحرك غير بلي كود حتى تنطيح في الكولور اللي بغيت. واخا ليسونسيال هو نعرف بان راه الاحمر هو الاول، تيجي من بعدو الخضر، تيجي من بعدو الزرق. دونك هادشي تيهضروا، الا بغيت الاحمر راه كما قلت لكم، بغيت الاحمر يعني 255 00، راه ماشي اوبليجي 255، هنا هذيك 255 على الدرجه الاحمريه. الا بغيتو احمر فونسي غندير 255، بغيتو احمر خفيف غندير غير 100، ولكن ديما 00 في هذا. واخا ها هو كما قلت لكم الكوداج سو في اون هكزاديسيمال. واخا دونك مثلا مين تنبغي الاخر الكحل راه هو دوبل زيرو دوبل زيرو دوبل زيرو، مين تنبغي الاحمر هو اف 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 اف، هاي مين تنبغي باردون مين تنبغي الابيض هي اف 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 اف، مين تنبغي الاحمر هي اف اف 0 0 0 0. دونك مين تنسالي الفيشي ديال الاكس ام ال بحال الوورد، مين تكتبوا في الوورد تساليو راه تيكتب لكم بوان دوك اولا بوان دوك اكس، مين تنساليو فواحد الفيشي اللي هو بالسي تيكتب ليا مثلا بوان سي اولا بوان سي بي بي على حساب الا كان سي بلس بلس. نفس القضيه هنا في اتش تي ام ال، اي فيشي تنكري تعطي واحد ليكستونسيون، شنو هي ليكستونسيون ديالو؟ تتكون يا اما بوان اش تي ام يا اما اش تي ام ال اللي عجبني. واخا وهذه هنا قال لك هنا لا بروميير باج دان سيت ويب دان سيت اون جينيرال ابلي index.html. ها هو قال لك اون جينيرال بمعنى ماشي اوبليجي نسميها اندكس، ولكن تقريبا معترف بها ولا متفق عليها بان كلشي تسمى index.html. هذه اول باج قبل لا باج داك ديال السيت ديالي. حتى باش يطرح علاش نتفقوا عليها، قلنا متفق عليها لان ندخلوا معايا نتوما صايبتوا سيت ويب ياك، من صايبنا سيت ويب كل باج ديالي راه متنكريا تنعطيها سميه. انا ما قلتش ما قلت لهمش بان هذه هي لاباج ديبار ديالي، الا ما مونسيونيتهاش تيدير تيمشي يقلب هو على بار ديفو على فين هي اندكس، الا ما لقاهاش وما انا ما عاطيش غيتبلونط. بينما الا كنت عاطي اندكس كاين شي فورم ديال سميتها اندكس غير ديماري بها بلا ما نقول ليها باش ديماري. هنا تنهضروا على لي فيشي لي زيماج. دونك ملي تنقولوا فيشي ايماج اللي انا تصاور، كاين عندي دو تيب، كاين جي بيغ وكاين جيف. واخا دونك جي بيغ قال الكاليتي فوتوغرافيك، دونك تصاور extension JPG. Elle offre une possibilité de compression intéressante pour les utilisateurs ayant une connexion à faible débit. بمعنى ميتي شنو لافونتاج ديال الجي بيغ؟ هو ملي تكون عندي واحد التصويره وتنحولها للفورما اللي هي جي بيغ، راه كما قلت لكم عقلتو ديك المره ليكستونسيون بمعنى تنكمبريسيها، وهاد الطريقه باش يتكمبريسا في الجي بيغ تتكمبريسا بواحد الطريقه مزيانه كاع، تتولي صغيره بحيث انه واخا يكون عندي كونيكسيون ضعيفه لانفورماسيون ممكن تمشي. واخا متفقين؟ بينما الجيف تيكون عندهم الكاليتي واعره، التصويره تتكون الكاليتي ديالها واعره، ماشي غير التصويره تتكون فيها حتى انيمي مثلا تصويره فيها التحراك فيها اللعيبات تتكون واعره، ولكن لاطاي ديالها تتكون كبيره، يعني الا بغيت نصايبها في السيت وبغيت نصيفطها في السيت ويب ولا غير باش تشارجا غتبقى تقال. واخا دونك لي نون د فيشي، دونك حنا
لي نون ديال لي فيشي، لي نون الفيشي.